مبروك مبروك فاز المنتخب، مبروك مبروك فاز المنتخب، مبروك مبروك افرح يا شعب، مبروك مبروك فاز المنتخب، راياتنا ترف مبروك والشعب يهتف مبروك، راياتنا ترف مبروك والشعب يهتف مبروك، باسم الله ماشيين يجيبون الذهب، مبروك مبروك فاز المنتخب، باسم الله ماشيين يجيبون الذهب، مبروك مبروك فاز المنتخب. لعبوا ولعب زين لعبهم مرجله، مبروك مبروك فاز المنتخب، فن وإثارة وكرات معدلة، مبروك مبروك فاز المنتخب، لعبوا ولعب زين لعبهم مرجله، مبروك فاز المنتخب، فن وإثارة وكرات معدلة، مبروك مبروك فاز المنتخب، أجمل هدف هذا عراق سجله، أجمل هدف هذا عراق سجله، باسم الله ماشيين يجيبون الذهب، والجول الاول العراقي، باسم الله باسم الله ماشيين يجيبون الذهب، وعدون الكاس يجيبون، وعدون الكاس، وعدون الكاس، وعدون الكاس يجيبون، وعدون الكاس، وعدون الكاس يجيبون. اذا الهدف الاول العراقي معه تنطلق القمه. اقول لهم ان شاء الله يعني نشكرهم ونتمنى مساندتهم بالبطولة، ونتمنى من رب العالمين ما نخيب ظنهم. اكيد اللاعبين جايين هنا جايين يقدمون شيء، يقدمون صوره حلوة للكرة العراقية، واتمنى من رب العالمين يوفقنا ويوفق هاي الجماهير، وان شاء الله نفرحهم، ان شاء الله ما نخيب ظنهم. السهم تخطف وابد ما تلزي، مبروك مبروك فاز المنتخب، تمطر كرات العراق على الخاص، مبروك مبروك فاز المنتخب، مثل السهم تخطف وابد ما تلزي، مبروك مبروك فاز المنتخب، يلعب بتكتيك وبخبره وعلم، يلعب بتكتيك وبخبرة. بالعراق عندنا الشيمه العربية، يعني من واحد يجيك ينخاك ما تقدر تقول له لا، واصريت اني ارجع العب له. جول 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 للعراق، جول لأسود بغداد، جول لأسود الرافدين، جول بألوان دجلة والفرات، جول بصفاء دجلة والفرات، جول بنقاوة دجلة والفرات. الله.